اليوم يبلش بريوق، فتعال نسوي ريوق ونكمل شغلنا مالت البيت حتى نروح للدوام. وهذا قعد اول كتكوت يلعب بالثلاجة. اسو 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 اسو، جاي احاكيك. اسو الياس، سد الثلاجة، يلا سدها سدها سدها. سبع. ارشش زرعاتي، اهم شي نرشهن دنا بالبداية لان يحبن الرطوبة والجو حار. ومن بعدها وردات الصباح همين نطيهن شوية مي. انا اعطيتهن، ومن بعدها همين وردات الصباح هم ننعشهن شوية، وهيك يكون كمان ريقنا. خلينا نتريق ونخلص حتى ننظف البيت وبعدها نجهز ملابسنا. وهسه نجلف السنك جلفة زينة من بعد ما خلصنا غسل الماعين. هنا أنا جاي أترس ماي من الفلتر، احنا ما نشتري ماي، كل فترة من تخلص الدبة أترسها من الفلتر. لما نروح للدوام ناخذ الأوميجا 3 مالتنا، هذا ال outfit مالتنا. الحب اجى اخذني للدوام، هو رجع للبيت، راح يصير تسليم واستلام بيناتنا. وصلنا للدوام ونلبس الصدرية مالتنا. لبست ال slipper مالتي ال cute، حسيت الكعب كلش اذاني فنزعته ولبست ال slipper. يلا. وهسه وقت الغداء، خليني اتغدى حتى ما اشتري اشياء مو زينه من الكافتيريا، فغداي اجيبه وياي، وانا حاليا ملتزمه بنظام غذائي، فاجيبه وياي، افضل من انه اروح اشتري من الكافتيريا كيك وهاي السوالف. وهمين على مود شويه الوزن منا صاعد. هاي مرقه دزت لي اياها عمتي، مرقه تبسي. فيلا حاليا ب7:40، واحنا بعد تقريبا 20 دقيقه ونطلع للبيت. حبيت اراويكم ذنة التماثيل هاي بعهد كورونا مسويهن. أنا من الدوام ولقيت هذا صحن الدولمة منتظرني. أنا ويا صحن الدولمة سويت لي طاسة مال زلاطة.